هون. شو بيعمل؟ شو بيعمل؟ ما في شيء. قال عاوزيني. ايه بدنا نعطي الإكراميات. قديش لك الواحد؟ 25000. أمي شو 25000؟ قديش بدك يعني؟ روح بعت لي نسوانك، روح لأعطيهم الإكراميات. ريح ريح. أمي شو 25000؟ لك يبعت لك قتلك، لما بيكون في غريب ما بتحكي بتخلص، فهمت؟ مزبوط بديع، لما مرت عمي بتكون قاعدة ما بتفتح تمك بكلمة، مزبوط مرت عمي؟ مزبوط حكي. العمى ما عنده كبير غير الجمل. بس أنا بإذني هي اللي بدي أكلها الدود، سمعت شوكت عم يقول 50. اطمن، لما شوكت بيك بيقول 50 يعني 50. لك مو بس بديع بيخرس، وانت كمان بتخرسي. مزبوط مرت عمي حكى. أمي عم يدلف السقف شيء؟ لا.